بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن شاء الله النهاردة بنتكلم عن لوحات السوفت ستارتر. عندنا النهاردة لوحة قدرة كبيرة، موتور 600 حصان. تمام. دي لوحة احنا عملناها إن شاء الله تعالى، تم التنفيذ فيها والانتهاء منها. طبعا هي يعني ما فيهاش غلبة كتيرة قوي، يعني زي ما حضراتكم شايفين الدخول على السوفت، وبعدين عندنا الخارجين، دخل ال 380 والخارج اللي رايح للموتور. طبعا السوفت ده من طراز اي بي بي. هنشرح برضو الكنترول بتاعه. ده الكنترول بتاعه. عندنا هنا السبلاي بتاعه ال والان، دول السبلاي اللي هم بياخدوا ال 220. تمام. وعندنا هنا ده كونتاكت وده كونتاكت وده كونتاكت. كل من دول ريلي بنقدر نوظفه زي ما احنا عايزينه. ده الكلام ده داخل البرنامج بيتبرمج من جوه زي ما انت عايز توظف. ده مثلا انا موظفه هنا في التشغيل بتاعي، موظف ده مع الرن، اللمبه الخضراء ولمبه حمراء، ودي موظفه مع التريب اما يحصل عندي تريب في السوفت. وطبعا دول الاطراف دول انا مميزهم بلون تاني مختلف، علشان دول اطراف الستارت والستوب زي ما حضرنا شايفين اهو كده اهو. هنا الستارت وهنا الستوب، وهنا طبعا عندنا هنا طرف ال 24 فولت اهو زي ما احنا شايفين. تمام. طبعا انا دايما بهتم بحته السبورت دي علشان محدش يوصل للبارات زي كل مره ما بعملها، علشان ما فيش حد يوصل للبارات مباشره وتبقى ايده مع التلامس. طبعا زي ما احنا بنرجع ونقول تاني برضو، ده السوفت ستارتر، يعني هنقول هو شبيه بالانفرتر يعني في حد ما من الانفرتر. يعني الانفرتر عندنا بنقدر نتحكم فيه عن وقت كتير عن طبعا الانفرتر اميز من السوفت ستارتر، ولكن القدرات الكبيره دي احنا كنا عملناها ستار دلتا قبل كده، والعميل بدأ يقول احنا مش محتاجين نعملها ستار دلتا، وبدأ يصرف عليها، فبدأ يكلف في الموضوع ونشتغل سوفت ستارتر. ده الشكل الخارجي بتاعنا. 3 لمبات، ال L1 وال L2 وال L3، المالتي ميتر، لمبة الاون ولمبة الاوف والتريب والستارت والستوب والامرجنسي. طبعا اللي جوه المفتاح الثنائي ده عمومي على ال 220 علشان الكنترول، وعندي الفيوز ده علشان احمي بيه دايرة ال 24. لو في حد اي استفسار اي حاجة فيه ان شاء الله في البرمجة برضه هنشرح فيه، هتكون لينا حلقة كاملة في البرمجة بتاعته ان شاء الله. ده احنا بس حبينا ننوه عن الفكرة ان احنا ده الشغل بتاعنا وده الفينش بتاعنا.